कुरान करीम की समाअत के ज़रिए से हाजिर होते हैं। दावत दी जाती है दारुल उलूम फलाह दारैन तरकेसर के उस्ताद कारी असअद साहब खानपुरी को कि वो आएँ और तरतीलन तिलावत कलाम पाक पेश फरमाएँ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. الله الله اذكروا الله جل جلاله. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله. الله ما شاء الله افتح عليك. قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله. الله صلى الله على حبيبه صلوا عليه. وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. الله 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 سبحانك الله الله. من المؤمنين رجال جميل. الله من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. الله ما شاء الله افتح عليك. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. الله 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 تكبير ما شاء الله. اللهم زيدك افتح عليك. احسنتم زينتم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه
فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. الله سبحانك يا رب، آمنا بالله. الله الله. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم. الله الله الله. سلام. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم. إن الله كان غفورا رحيما. الله الله الله. تكبير. ما شاء الله. ارحمنا يا رب. الله الله. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. الله الله الله. اذكر الله. اللهم زيدك. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا. الله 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 الله. وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا. نعم نعم. هو الله قدير على كل شيء. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا. جميل. اذكر الله. سبحانك يا رب. فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا. الله جميل. ما شاء الله. أبدعت. اللهم زيدك. زيدنا. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوقعا.
وسطن به جمعا. الله تكبير، الله أكبر، سبحانك يا رب، ما شاء الله. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد. الله يا سلام. وإنه لحب الخير لشديد. الله يا سلام، سلمنا يا رب. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. صدق الله العظيم. ما شاء الله، بارك الله، جزاكم الله خير. मुबारक हो शगे हर दो सरा तशरीफ ले आए, मुबारक हो मुहम्मद मुस्तफा तशरीफ ले आए। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला